سارة شورطتني وطفرت على هذا البيت فارغ كلشي ما بيه، والنوم الدنيا ظلمة كلشي ما اشوف بس هالعجوز النايمة. خلنا اطلع احسن لي. اوقف حبوبة اوقف. حجية عذريني والله العظيم ما بقت شي، وبس اطلع من هذا البيت راح اتوبن، بس لا تحجين. اوقف حبوبة اعذرني كلشي ماكو بالبيت، انت مبين خوش ولد وابن حلال، خلنا اعطيك محبسي وقلاطتي بيعهن واستفاد من عدهن، بس ما اعطيك اياهن الا بشرط. شنو الشرط؟ حبوبة هستوى وانا نايمة حلمت حلم، اذا تعرف تحله اعطيك اياهن. اي حجية عادي، انا افسر اي حلم. جني واقفة على نهار وزلقت رجلي من الجرف وطحت بالنهار، وظليت اصيح يما جبار يما جبار يما جبار بيتنا حرامي. اي يما جايش جايش. اخ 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 اخ. كافي يما جبار لا يموت بيدك. عوفي حجي عوفي، خل يضربني حتى بعد ما افسر احلام.